اسكت اسكت. ادي محفوظ اللي شهدتيه ما بين النوبه اللي فاتت. احضرنا محفوظ ينوبك ثواب. مالكش دعوه بيه يا حاج جابر، مش كل شويه تزنق الزنقه دي. ما بقاش غضاضه، يعتبرني زي المول اللي انفجر، زي ابنه اللي انخطف. والامين. امين. كل سنه وانت طيب الاول يا حاج جابر. طب الصحه والسلامه. وانا يا سيدي الاستاذ. كل سنه وانت طيبه. وحضرتك طيب. ما تتفضل، الحاجه موجوده جوه. صحيح، ومش لوحدها كمان. سلامات يا متر. هاي يا حبيب قلبي، هاي يا حبيبي، حبيب خاله يا جميل. هو يتفضل، وابن اخته متفضل جاهز، وانا الباشا اللي جايب الكحك والغريبه ما اتفضلش. طب ليه؟ الله، بقالي ربع ساعه واقف على الباب وعايزه تطرديني؟ يرضيك الكلام ده يا محفوظ؟ انا قلت لك قبل كده يا حاج جابر. مش عارف، احنا قلنا كلام كتير. صبر مفتاح ايه؟ الفرج. الله ينور عليك. ما فيهاش غضاضه. اديني صابر رمضان بحاله، لا انت ولا هي بليتوا ريقي بحاده ولا بحلو. اعمل ايه بقى دلوقتي؟ انا اقول لك تعمل ايه. انت تيجي تنزل معايا كده، عايزك في كلمتين. ما نقولهم هنا ونخلص. ما هو لو ينفع كنت قلتهم. انا عايزك في كلمتين سر. طب والكحك؟ كحك يلزمك في حاجه؟ الكحك ده يا ست انتصار؟ لا يا سيدي الاستاذ، ما يلزمنيش في حاجه. يا اصيل. انا؟ في حد غيرك متر وجميل؟ يا ريت تاخد الكحك ده على الجامع. قلوبك ثواب صدقه. ايوه بس ده معمول بالسمن البلدي. يا عيني على السمن ده، الثواب كده يزيد بالسمن البلدي. بتتكلم ازاي يا حاج جابر؟ ثواب بتعمله في الدنيا ينفعك في اخرتك. ما فيهاش غضاضه. يلا بقى بينا على المكتب عشان تقول لي اللي انت عاوزه، ما دام الحكايه فيها اسرار. مكتب ايه؟ انت بتقفل برضه في العيد زي بقيه الناس ولا ايه؟ لا، بفتحه كده على الضيق عشان الاصحاب والحبايب. سي الاستاذ، يعني انت كنت عايزه في ايه؟ يعني السر. هقول لك. ايه؟ السر يعني اللي انت عايز تقوله. ما تخافيش. انا هروح اقول له كلمتين خليه يبعد عنك خالص. مش هتشوفي وشه تاني ابدا. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. اتفضل يا حاج جابر يا اصيل، اتفضل. انت فين؟ انت اللي فين؟ هكون فين يعني؟ في البيت زي ما انا. احنا على ميعادنا النهارده؟ لا ما تنزليش من البيت النهارده، وما تنزليش من البيت بكره كمان. اشمعنى؟ اسمعي الكلام وخلاص، وانا ما قبلك افهمك على كل حاجه. رامي ما تقلقنيش. انت كلمت خالي محفوظ زي ما انت قلت لي ولا لسه؟ خالك محفوظ هكلمه، ولحد ما اكلمه ما تنزليش من البيت خالص لاي سبب، فاهمه؟ نعم ياما. هتقولي لي ارجعي لعقلك انت كمان؟ هو انا اللي كنت قلتلك اشتغلي الشغلانه دي؟ حتى ساعه ما قلتيلي ما وافقتش، ولا نسيتي؟ لا ما نسيتش، فاكره. بس كمان فاكره انك ما شدتنيش من ايدي وقعدتيني كده قدامك، ولا شدتيني من شعري واديتيني علقه موت، وقلت لي يا بت ما تمشيش في السكه دي تاني. والله لو كان ساعتها فيا صحه ولا فيا حيل لا كنت مسكتك كسرتلك ضلوعك، وحتى لو كنت كسرتها لك كنت هتسمعي كلامي ولا كنت هتنفذي اللي في دماغك برضه؟ ولا حيل ولا صحه. بلاش نضحك على بعض ياما. الغنى حلو ولا ايه؟ انت يا بنت هتعايريني باللقمه اللي باكلها ولا بالدواء اللي باخده؟ لا تعايريني ولا عايرك. سوق الحلاوه جبر خلاص. جبر ولا ما جبرش، على العموم انا خلاص ما بقتش احب الدواء، اصله مر، وشكشكه الابر ما بقتش استحملها. وبعدين يا بنتي بدواء ولا من غير دواء، الشافي هو ربنا. يعني مش زعلانه مني ياما؟ وهو لو ما كانش لسانك طويل
ما كنتش تبقي بنتي. الا قولي لي ياما، هو اصل الاستاذ هيقول ايه لجابر؟ عدم المؤاخذة أنا مش فاهم معناته إيه الكلام ده. زي ما بقول لك كده، خدها على علتها يا معلم صندوقي. اكتر من كده مش هقدر افسر. طب ممكن تقول لي إيه السبب اللي يخليك ما تقدرش تفسر؟ يا ابويا اكتر من كده هتبقى غيبة ونميمة. كل اللي اقدر اقوله لك ان سكتك غير سكتها. تبقى راجل لماح تفهمها وهي طايرة ولا ايه؟ أنت قصدك تقول لي يعني إن هي يعني استغفر الله العظيم؟ استغفر الله العظيم وكل ذنب يا رب. استغفر الله العظيم وكل ذنب يا رب. ليه هتدخلني في الشمال كده يا صندوقي؟ اللهم لا حول ولا قوة إلا بالله. ده أنا ما لمحتش بكده يا أخي. هتقولنا في أعراض الناس. استغفر الله العظيم يا رب. أيوة، طب ما تفسر لي عشان أفهم صح. يا عم أنا اللي عندي قلته وخلصت ذمتي من ربنا ومنك. كلمة زيادة ما عنديش. أنت راجل عقلك في راسك تعرف خلاصك. السلام عليكم. يا راجل واحنا لسه ابتدينا الكلام عشان تقوم وتمشي. يا أبوي أنا اللي عندي قلته خلاص. طيب مساء الخير عشان الكلام يحلو. مساء الفل يا سيدي. إيه ده؟ طاجن بامية. في حد برضه بينزل الشغل في العيد؟ بتقولي الكلام ده لنفسك؟ طب انا واحده فاضيه ما وريش اي حاجه. انت بقى ايه؟ افضل منك. يعني معقول ما عندكش اي حياه شخصيه تعيشها بره الشغل كده؟ اصلي يعني فسخت 3 مرات، طلقت مرة. المهنة دي اصل عاملة زي الفريق، تحب الشريك. يعني لو بتفكري يعني تتجوزيني الحقي في ايدي بجلدك، متفكريش. عنديش استعداد اجرب تاني. خوذة وموتوسيكل وحركات. ايه ده؟ هو قضية محفوظ زلطة لسه معاك؟ ما ايه لسه دي؟ تبقى ما اتبلغتش. بلغت بايه بالظبط؟ انا بحسبك عارف من يوم الوقفة. عارف ايه؟ انطقي. اوكي، انا قضية محفوظ زلطة اتسحبت منك وكريم هو اللي هيمسك.